اللهم صل وسلم على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين، واللعن الدائم على أعدائهم أجمعين إلى قيام يوم الدين. اللهم وفقنا وجميع المشتغلين للعلم والعمل الصالح برحمتك يا أرحم الراحمين. إنه لمما يشرح الصدر أن يقف الإنسان على هذه الجهود النيرة التي تمثل الولاية لمحمد وآل محمد. اللهم صل وسلم على محمد وآل محمد. والبراءة من أعدائهم. دائما على مر التاريخ الشعراء لهم دور ريادي، وإلقاء ذلك الشعر الذي يتمثل فيه ولاية محمد وآل محمد والبراءة من أعدائهم، إلقاء ذلك الشعر بشكل مؤثر له دور أخاذ في النفوس يجذبه فيؤثر أثره، وهو الثبات على طريق أهل البيت عليهم السلام، وعدم الانحراف عن هذه الجادة التي توصل في النتيجة إلى رضوان الله وجنانه. هذه الجادة التثبت عليها لها أدوار مر بها العصور، حتى أصبحت في يومنا الحاضر مشعلا له دوره الأخاذ في النفوس. اليوم أصبحت الرادودية، الشعر الملقى بشكل مؤثر بنبرات حزينة، بشكل يوقع في النفس أثرا، الدمعة تسيل، النفس تتأثر، يصل الإنسان من خلال هذه الحركة النفسية إلى مطلب كبير، وهو التفاعل مع محمد وآل محمد. اللهم صل وسلم على محمد وآل محمد. كان بودي بجد أن أسهم في هذا المقام لأنه مشترك بيننا جميعا، لكن لا يسعفني الوقت أكثر من ذلك. لكن أحب حيث وقفت في هذا المكان أن أقدم الشكر الوافر لهذه اللجنة، وعلى رأسها الأستاذ عباس. أتقدم بالشكر لكم جميعا، يا من توجه هذا التوجه، يا من سطر أحرفا من نور، يا من حرك حنجرته ليعلم هذا الناشئ، يا من سار على هذا الدرب، يا من عاش لذة حب محمد وآل محمد. اللهم صل وسلم على محمد وآل محمد. كلكم جميعا أتوجه إليكم بالشكر الجزيل، وأسأل الله عز وجل أن يثبتنا على هذا الدرب
وعلى هذه الجادة ما حيينا في هذه الحياة. وأسأل الله عز وجل أن يجعلنا جميعا مع محمد وآل محمد. اللهم صل وسلم على محمد وآل محمد. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل وسلم على محمد. نشكر